درسنا لليوم تابع للدرس يوم أمس. ننطق الكلمة لكن في البداية نبحث عنها. لنعطي مثال، في هذا الجدول نحن لدينا نص جورج، جون، جاك، كلمة غير معروفة عشوائية. فإذا في هذا النص عندما نطلب منه في البداية يطلب مننا كتابة نص معين، نكتب له هذا النص لنرى النتيجة. AAI was released in أن ما طلبه مننا إدخال نص ثم نطق به بعد أن زاد عليه هذا النص أنه وجد النص موجود في هذا الجدول. أما عندما نسجل نص غير موجود could not find DRTGRETG يظهر هذا النص السابق ويعود وينطق بالنص الذي نحن سجلناه. البرمجة في البداية تقول 3 متغيرات تأخذ أرقام ومجال. المتغير الأول يطلب مننا إدخال اسم، هذا الاسم يجب أن يكون موجود ضمن الجدول. إذا لم يتواجد الاسم يعطي رسالة أن النص غير موجود. فإذا يتم عملية البحث هنا في العمود B إلى آخر ما سجل في البي. إذا كان النص موجودا، وبهذه الحالة تبدأ if الشرطية تقول إذا كان النص موجودا يتابع. أما إذا كان النص غير موجودا ندخل داخل هذا السطر الذي يقول انطق بالنص الثابت أن النص غير موجود وثم انطق اسم الذي سجل. تنتهي البرمجة إلى هنا. أما عندما الإف لا تكون محققة أو أن هذا النص موجود في البداية نأخذ الملف النصي ونقول أن هذا النص موجود وثم نقول للنطق انطق، لبرمجة النطق انطق ما تم تسجيله. البرمجة جدا جميلة، عملية بحث عن نص ثم عملية نطق هذا النص. معكم المبرمج جورج جوزيف قصبرصوم. نلتقي كل يوم الحمد لله، وإن شاء الله ننتهي من تقريبا 400 فكرة برمجية. نحن اليوم في تقريبا الفكرة 270، لم يبقى إلا أقل من النصف. نلتقي غدا إن شاء الله.